ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض السمك المشوي. هنعمله في الجريل اللي هي المغناطيسيه. بس ممكن نعمله في اي طاسه، هيدينا برضو نفس النتيجه. الناس اللي بتحبه طري هتعمله زي كده اهو، هيطلع معاكي طري وحلو، مش هيطلع معاكي ناشف. في حاجات انا هعملها هتخليه طري وحلو. تابعوني لاخر الفيديو عشان تعرفوا عملت ايه وايه اللي هيخليه طري. السر مش في الطاسه بس، لا، السر في حاجات تاني برضو عملناها في تتبيله وفي حاجات كده اهو. بصوا كمان من جوه حطيت له تتبيله حلوه قوي، اللي انا تبلت بيه برضو حشيت منه من جوه. تعالوا بقى، وكان عايزه اقول لكم كمان طعمه كان خطير جدا جدا جدا، كان احلى من الجاهز بكتير. تعالوا مع بعض نشوف الطريقه والمكونات اللي احنا حطيناها عشان يدينا الطعم والشكل ده. الخلطه بتاعتي بقى اللي هعملها واحشي منها السمك واتبل منها السمك. بصوا انا هقول لكم على البهارات الاول. طبعا عندي توم، هقول لكم دلوقتي على البهارات عشان بعد كده مش هتبان في الفيديو انا وبشرحها. بصوا انتوا شايفين ملح، اللي جنب الملح المعلقه الخضراء الصغنطوطه دي حبهان وورق لورا، وجنبها جنزبيل، وجنبها قرفه، وجنبها معلقه كبيره خالص كمون اللي هي الكبيره دي، بعدها الفلفل الاسود، وبعدها كزبره ناشفه وكاري. تمام. وعندي كمان هنا دلوقتي المفروض تحطي خضره، كزبره خضره، بس انا ما لقيتش فهحط كام عود شبت. تمام. وعندي كمان خل وزيت، وعندي مستردة. دي الحاجات اللي انا هحطها، وعندي فلفل اخضر. كل ده هضربه مع بعض في الكبه وهتبل بيه السمك بتاعنا. تمام. انا دلوقتي هقول لكم على البهارات، بس هي مش باينه في الفيديو زي ما قلت لكم، هقولها لكم دلوقتي تاني. عندي ملح وفلفل اسود، وعندي معلقه كبيره كمون. دول مش هيبانوا في الكاميرا دلوقتي، لما امسك الطبق مش هيبانوا، فانا قلت لكم اهو عليهم ملح وفلفل اسود ومعلقه كبيره كمون. وعندي كزبره ناشفه، وعندي معلقه صغيره من الكاري. ادي ملح وكاري وفلفل اسود وكزبره ناشفه وكمون، دول مش باينين في الكاميرا. وعندي جنزبيل وقرفه، والاخضر ده الصغير عندي حبهان وورق لورا اللي هو ده. تمام. انا بطحنهم مع بعض واحطهم في برطمانه صغيره كده، لما يكون في حاجه محتاجه تتبل بتبل بيها. بتبل بيها فراخ، بتبل بيها سمك، بتبل بيها اي حاجه محتاجه ان انا اتبلها واسيبها في تتبيله. بحط معاها ورق اللورا والحبهان، جزء كده صغير، ربع معلقه كده اهو، بيفرق في الطعم جدا. تمام. دي كانت البهارات اللي انا مستخدماها النهارده في تتبيله السمك. عايزه انا هعملها هتبل منها السمك، وكمان هحشي منها السمك من جوه. في كمان مرة تاني ان شاء الله هعمل لكم سمك بالخلطة من جوه، بخلطة حشوة كده هو حلو. المهم ان احنا كل ده هنحطه في الكبة ونخلطه كويس جدا. هنخلطهم بقى كلهم مع بعض في الكبة، نرجع مع بعض. انا خلطتهم اهو، ضربتهم كويس جدا في الكبة. حطيت كمان كام عود من الشبت معاهم، غسلتهم كويس ورحت حطيتهم معاه وقطعتهم. تمام. هنحطهم بقى في طبق. تمام. انا طحنت الكمون مع البهارات اللي انا حطيتها مع شويه من الشبت. لو عندك كزبره خضراء حطي، هتدي طعم حلو قوي، بس انا ما كانش عندي فحطيت شبت، مش مشكله خالص، هيدي برضو طعم حلو. الشبت برضو طعمه حلو. وحطيت شويه زيت وشويه خل وشويه مسترد. تمام. وطحنتهم كلهم في الكبه مع بعض. دلوقتي بقى هتبل. هنجيب السمك، طبعا ده سمك كبير للشوي، هنجيب اي حاجه كده هون نسند فيها. تمام. اللي هنتبله هنجيب السمكه بالشكل ده. تمام. اي سكينه عندك بقى، المهم تكون حاميه علشان ما تتزحلقش منك وتتعوري. هتقطعي بيها كده وهشرحه. التشريح بتاع السمك يبقى مايل شويه، بحيث ان انا اخد جزء كده كبير، ما تبقاش الشريحه نازله على طول على السمكه على العمود الفقري، مش هتتبل كويس. لما تبقى بالميله كده اهو بتاخد معايا جزء كبير، بيتبل كويس من جوه، بيخلي طعم السمك كويس. هشرحه كله بنفس الطريقه. تمام. 3 شرايح كده او 4 على حسب حجم السمكه، او على حسب اللي يريحك. علشان دي كمان الشرايح دي هحط فيها التتبيله. ويفضل ان احنا نسيب السمك لمدة اقل حاجة ساعة كده اهو، يشرب من التتبيلة ويتعتق عندنا كويس، علشان لما نيجي نقليه او نشويه او اي حاجة يبقى واخد الطعم.
وخصوصا ان ده هيبقى مشوي، فالمفروض ان هو يقعد فترة اطول عشان يتبل كويس جدا. ادي السمك خلاص اهو، بعد ما شرحناه وجهزناه كده اهو علشان نتبله. هنتبله بقى بالخلطة بتاعتنا الحلوة الجميلة دي اللي هتديه طعم حلو قوي. بس قبل ما نبدأ في الخلطة هنعمل حاجة، هنجيب طبق فاضي وهناخد شوية كده اهو على قد التتبيل، يعني هناخد وكل ما نحتاج هنزود. ليه بنعمل الخطوة دي؟ علشان خاطر التتبيلة لو فضل منها شوية ولا حاجة نقدر نستخدمهم في اي حاجة تانية. انا هاخد من التتبيلة دي، انا عاملة كمية كويسة علشان هاخد منها كمان في طريقة حلوة قوي تخلي السمك طري، هقولكوا عليها في الاخر، تابعوني اخر الفيديو هتعرفوها. وكمان هاخد من التتبيلة دي هعمل حاجتين تانية، هحطه في الطحينة وهحطه في السلطة. تمام. المهم ان احنا نتبل السمكة في اماكن كويسة. بصوا شايفين في السلسلة اللي ورا دي نتبل كويس في الجزء اللي تحت اللي ناحية ديل السمكة، وفي ناحية الراس الجزء اللي ناحية الراس ده الماسك ما بين الراس ما بين سلسلة العمود الفقري، ده هو اللي بيخلي السمك يمتص التتبيلة والسمك يتملح معايا كويس. تمام. قبل ما نتبل السمك بعد ما بنبقى غاسلينه كويس جدا بنرش عليه شوية ملح وفلفل علشان خاطر يمشي الزفارة، والملح علشان اللحم بتاع السمك يتبل معانا كويس يتملح عشان ما يبقاش السمك معانا عادم. وخصوصا كمان لو انت هتعملي التتبيلة وهتشتغلي فيه على طول او هتسيبيه يدوب نص ساعة كده هو ولا ربع ساعة، فمش هيلحق يتملح معاكي كويس، هيشرب من التتبيلة بس. لكن طبعا انت التتبيلة مش هنبقى عاملينها مالحة جدا، بنبقى عاملينها مظبوطة، الملح بتاعها مظبوط، فالمكان بتاع التتبيلة هيشرب من الملح وهيبقى مظبوط. لكن الاماكن اللي هي تخينة، يعني الحتة اللي فيها لحم كتير مش بتشرب من التتبيلة جامد، فهتلاقي السمك معاكي عادم. عشان كده لما بنغسله بنروح نرش عليه شوية ملح وفلفل ونسيبه كده هو قد 10 دقايق، وبعد كده بنرجع نشطفه تاني من الملح، بيبقى اتشرب معايا كده هو السمك اتملح بقى كويس وبقى حلو، بقى لحمه كده هو متملح وحلو. وبعد كده بقى بنبدأ بنشتغل في التتبيلة ونتبله عادي جدا جدا جدا. دي الطريقة دي بتخليه السمك يبقى حلو جدا ويبقى الملح بتاعه مظبوط وحلو، ما يبقاش معاكي ولا عادم ولا مالح، ما تضطريش ان انت تملحي الخلطة بتاعتك ويبقى جزء في السمكة مالح وجزء عادم كده، هو يبقى الملح بتاعها مظبوط، تبقى السمكه اتشربت. والملح بنرشه فين؟ من بره ومن جوه ناحيه السلسله ناحيه العمود الفقري اللي من ورا ده. تمام. بنرش فيه ملح وبعد كده بنشطف الملح كويس جدا جدا جدا، فبيبقى السمك معايا متملح كويس، شرب من الملح، وفي نفس الوقت غسلنا الملح الزياده وحطينا التتبيله بتاعتنا، فهيبقى طعمه حلو ومتملح كويس في نفس الوقت. تمام. اول لما تخلص التتبيله بالشكل ده هحط بقى ازود على في نفس الطبق الكميه اللي انا محتاجاها. تمام. بكده ابقى استفدت بكل جزء في التتبيله ومرمتش حاجه من التتبيله بتاعتي، لان لو استخدمنا التتبيله كلها وحطينا ايدينا كلها في الطبق هنضطر ان احنا التتبيله دي نحطها في الفريزر ونستخدمها في سمك بس، مش هنقدر نستغلها في اي حاجه تانية. تمام. انما بالطريقه دي كده اهو بقى التتبيله نضيف، ممكن تستخدميه بقى في السلطه، في الطحينه، في اي حاجه تانية. عايزه تتبلي بدنجان، عايزه تتبلي بطاطس، عايزه تتبلي اي حاجه محتاجه نفس البهارات ونفس التتبيله دي بتحطيه فيها، وانتي ضامنه ان التتبيله بتاعتك نظيفه وكويسه وما فيهاش اي زفره. تمام. تبل كده اهو السمك بتاعنا كويس جدا. اللي في الصينيه ده نضيف برضو، فهناخده عادي جدا ونحطه كده اهو في السمك. تمام. هنزود كل ما نحتاج هنزود. كده اهو انا خلاص حشيت السمك بتاعي، تبلته كويس جدا. تمام. لما بعمل كده اهو نضغط بالراحه علشان الزوايد اللي تطلع ناخدها ونستخدمها، انما منضغطش جامد عشان ما تطلعش التتبيله من بره. تمام. نعمل كويس جدا. تمام. كده انا تبلت السمك بتاعي بكميه كويسه، هسيبه بقى، يفضل ان احنا نسيبه نص ساعه او ساعه بالكتير لو انت هتستخدميه يعني في نفس اليوم.
ممكن تسيبيه ازيد من ساعه عادي جدا، مفيش اي مشاكل. هتحطيه في التلاجة وتسيبيه يتبل براحته خالص، وبعد كده تشتغلي فيه. تمام، دي اول خطوه. تاني خطوه بقى ان انا هجيب التتبيله اللي فضلت عندي اللي هي بتاعه السمك دي، مش هرميها، دي هزود عليها برضو، هستخدمها في السمك. بس هستخدمها ازاي هتعرفوا دلوقتي في الفيديو. انما التانية دي اللي في الطبق الكبير دي نضيفه، دي هستخدمها في السلطه وفي الطحينه. واللي في البوله الصغيره هتعرفوا دلوقتي انا هعمل بيها ايه حالا. بصوا بقى، انا دلوقتي الحاجات دي هستخدمها. هعمل بيها ايه؟ دي هعملها، عايزه بقى تقطعيها شرايح، عايزه تقطعيها صغير، عايزه تفرميها في الكبه. انا النهارده هفرمها في الكبه. هفرم ايه؟ هفرم بصلايه، وهفرم طماطمتين او 3 على حسب ما تحبي، وفلفل اخضر، وبرده هفرم شويه من الشبت. يفضل طبعا تكون كزبره زي ما قلت لكم، بتبقى طعمها احلى. تمام. وهاخد كمان شويه من الخلطه اللي انا عاملاها اللي هي الثوم والحاجات دي. تمام، واحطها في الكبه. الحاجات دي بس هفرمها فرم يعني مش زي التوم كده اهو، مش هخليه زي سايل جدا، لا هخليه مفروم شويه ناعم، زي كانه متقطع مكعبات بس صغيره ناعمه. هاخد شويه زي دول هغسلهم. هعمل في نفس الكبه اللي عملت فيها، انا لسه مستخدماها في الخلطه فهي نظيفه، فيها بس بواقي التوم هستغلها برضو. هنقطع الشبت بالشكل ده زي ما قلت لكم. لو في كزبره خضراء يفضل، يبقى طعمها كمان احلى. وكمان هقشر البصلايه بتاعتي واقطعها 4/4 واحطها برضو في الكبه. حابه تحطي معاها جزر، حابه تحطي معاها اي حاجه حطي، مفيش اي مشاكل، كل الحاجات بتدي طعم. تمام. ادي البصلايه اهي هقطعها 4/4 بالشكل ده كده اهو، او شرايح عادي. والطماطم برضو انا ببقى غاسله الخضار وحطاه في التلاجة، بس لازم لما اطلعه من التلاجة لازم اديله شطفه كده اهو تحت الحنفيه تاني. تمام، نقطع كده اهو الطماطم. هاخد بقى فلفل، ده فلفل اخضر بارد. لو حابه تحطي فلفل حامي مفيش مشاكل، على حسب اللي يريحك. هنقطعه برضو كده اهو وهناخده نحطه برضو في الكبه، هناخد كميه كويسه. وهنخلطهم في الكبه بدون اي سوائل، مش هنحط ولا زيت ولا خل ولا اي حاجه عشان ما يتفرمش معانا ناعم ويبقى يعني زي التتبيله كده اهو ناعمه جدا. لا احنا عايزينه يعني محبحب شويه، او يعني قطع كده اهو شويه اكبر. تمام. انا هكتر الفلفل عشان بنحب الفلفل فيه بيبقى طعمه حلو قوي. تمام. حابه تعملي الحاجات دي ترنشات وتحشيها من جوه مفيش مشاكل. انا بس عايزه الخلطه النهارده تبقى ناعمه شويه. ان شاء الله مره تانية هعمل لكم خلطه اللي هي شرايح. طبعا كل الحاجات دي بتبقى على حسب اللي موجود عندك، يعني ما تكلفيش نفسك. عندك طماطم حطي شرايح طماطم احشيه من جوه طماطم، عندك بصل حطي بصل، جزر، كرفس، بقدونس، كزبره، اي حاجه اللي موجوده عندك، الخضار اللي موجود عندك حطيه. كل الحاجات دي بتدي طعم او بتدي ريحه وبتدي تتبيله حلوه جدا للسمك من جوه، وتاكلي سمك وتاكلي في نفس الوقت خضار. تمام. انا عايزاه قطع صغيره فهضرب كده ضرب متقطع. اهو شايفين، بصوا اداني خليط، انا محطتش اي سوائل. تمام. انا خدت بس في التتبيله اللي في الكبه. تمام، هو كده خلاص اتضرب كويس معايا. بصوا شايفين بقى ناعم ازاي. هنجيب بقى طبق وهنطلع الخلطه بتاعتنا الجميله دي. عايزه اقول لكم الخلطه دي حلوه جدا جدا جدا، يعني كانك حاشيه السمك. شايفين شكلها ولونها ازاي؟ انا اهو ده التقطيع بتاعها. لو انت حباها سميكه شويه
كل الحاجات دي في ايدك، تعملي اللي انت حباه واللي انت مفضلاه واللي انت شايفاه شكله كويس. تمام. بتحبيها مفرومه كده اهو عشان ما يبانش ايه الحاجات دي. لو عندك اولاد ما بتاكلش البصل، انا اولادي ما بياكلوا، لو لقوا بصل بيطلعوه، فبفرمه ناعم جدا بياكلوه تبع الخلطه، ما بيبانش خالص. تمام. كل الحاجات دي بقى هنحطها من جوه. هناخد بقى معلقه من دي نضيفه، هحطها كده اهو على جنب عشان بس افضي مكان. ودي برضو هاخد منها شويه، طبعا دي هتتحط في السمك فهاخد منها عادي مفيش مشاكل. بصوا انا هاخدها واحطها في طبق. ليه بقى؟ لاني انا هعمل برضو جزء من الخلطه دي، وجزء عايزاه برضو لحاجه تاني. هوريكم دلوقتي برضو انا استخدمت الخلطه في ايه وايه الحاجات اللي انا عملتها. دي كده اهو الخلطه دي كده اهو للحشو. تمام. اللي في الطبق الازاز الخلطه دي للحشو. كمان زودت عليها معلقه من التتبيله تاني. تمام. طبعا هنشوف طبعا الملح بتاعها كويس. حابه ترشي شويه ملح رشي مفيش اي مشاكل. طبعا انا نسيت ودقتها بس انا حطيت فيها التتبيله بتاعه السمك، فالمفروض ما ندقهاش، بس انا نسيت. انا كنت فاكره ان انا خدت من التتبيله اللي هي جديده. تمام. كده التتبيله اللي هنحشي بيها السمك جاهزه. الباقي بقى هنعمل فيه ايه؟ هنعمل فيه خطوه مهمه جدا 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 بتخلي السمك معايا طري وحلو. تمام. بس مش هعملها دلوقتي، هفضي مكان عشان احشي السمك من جوه، ولما اجي اعمل الخطوه الاخيره هقول لكم عليها. هنجيب بقى الصينيه اللي كنا بنتبل عليها نستخدمها برضو. هتجيبي السمك كده اهو، هتاخدي كميه كويس جدا وهتحشي بيها من جوه على نفس التتبيله. وهنحشي كويس جدا في الفتحه بتاعه البطن والفتحه بتاعه الراس، يعني ناحيه الراس كده اهو هنحشي. شايفين؟ بصوا حطينا اهو خليط كده اهو كتير. تمام. ونحط ناحيه الراس كده اهو. تمام. ونخلي كده الخليط، بصوا شايفين ازاي، بحيث لما نمسك السمكه ما يقعش منها، متبقاش السمكه مليانه قوي، عشان كده انا بفرمه. تمام. هنحشيه كله بنفس الطريقه، ناخد من الخلطه ونحط. حاولوا تتابعوا معايا الفيديو للاخر علشان في تكات وفي حاجات كده اهو، علشان انا عايزاكم تستفادوا بكل حاجه، مش عايزه افوت عليكم حاجه واحده، مش عايزه اسرع الفيديو علشان خاطر تبقوا شايفين الحاجه عملي. تمام. ونحشي ناحيه الراس برضو، نحط فيها كميه. احنا سايبين الراس عشان نحط فيها التتبيله، والسلسله بتاعه العمود الفقري اللي ورا دي تشرب من التتبيله. هكمل كله بنفس الطريقه. دلوقتي بقى هنعمل ايه؟ هنعمل حاجه مهمه جدا. عندي طاسه وفيها كوبايه ميه او نص كوبايه على حسب الكميه، انا الكميه دي زادت معايا. تمام. فهتحطي نص كوبايه، وعندي هنا الطاسه بسخنها علشان هعمل فيها. طبعا ممكن تعملي في اي طاسه، بس هتغطيها علشان خاطر يفضل معاكي السمك طري، وهتوطي النار عشان السمك ما يتحرقش معاكي. هاخد بقى الخلطه دي هحطها في الميه. تمام. الخلطه اللي فضلت معايا من الحشو، او لو ما زادتش معايا هاخد من الخلطه التانية اللي في الطبق، اللي هي عباره عن باقي الخلطه دي بس اللي هي نظيفه ما استخدمتهاش. تمام. انا خدت بقى الخلطه واحطها بقى ايه في نص كوبايه ميه كده اهو، واسيبها تغلي على النار. هزود بقى شويه خل، وعايزه بقى تزودي اللي انت عايزاه زودي، عايزه تزودي شرايح توم، عايزه تزودي اي حاجه. هي الخلطه دي فيها كل حاجه، فانا هسيبها تغلي كده اهو. اول لما تغلي هروح منزلاها من على النار واحطها في طبق.
هقول لكم هعمل بيها ايه الخلطه دي. الخلطه دي مهمه جدا جدا جدا، هي اللي بتدي طعم الشوي حلو قوي، بتدي سمك طعم حلو. هنا بقى الطاسه عندي سخنتها اهي، تمام. هجيب بقى اي طاسه او اي حاجه احط فيها الرده اللي هنستخدمها. انا عندي شويه من الرده، عندي رده يعني خشنه شويه اللي هي بتاعت الشوي. هنحط كده اهو كميه مناسبه. انا بحب استخدم طاسه او صينيه كبيره علشان ما تبهدلش عندي الدنيا، تمام، وعشان اشتغل براحتي. هتحطي كده اهو شويه كده اهو كويسين، تفرديهم على الصينيه علشان تقلبي فيهم السمك، تمام. اهم حاجه ان احنا السمك يبقى متبل عندي وفي نسبه من الميه، يعني يبقى السمك كده مبلول، ما يبقاش السمك ناشف، علشان خاطر لو ناشف مش هيلزق فيه الرده. اما يبقى مبلول كده اهو هياخد من الرده الرده هتمسك فيه كويس. شايفين اهو، شايفين بتمسك فيه ازاي على طول. برضو احنا هندوس عليها ونخلي الرده تمسك كويس جدا علشان لما نحطها في الطاسه السمك يتشوي معانا بكل سهوله ويبقى حلو، تمام. نحط كده اهو شويه رده حلوين ونضغط عليهم كويس، ما نضغطش جامد علشان التتبيله ما تطلعش، بس ايه بنضغط كده ضغطه خفيفه علشان بس بنضغط كويس يعني عشان خاطر ايه الرده تمسك في السمك. كده اهو السمك جاهز. هروح بقى بيه على الصينيه هناك. محتاجه ان انت تسيبيه شويه، لو حاسه مش لازق تسيبيه شويه في الرده، هيشرب من الرده وهتلزق فيه تمسك فيه كويس. بصوا اهي الميه اللي ورا غلت. هحط بقى كميه زيت كده اهو شويه، تمام. انا زادوا كمان معايا يعني الشويه دول زادوا برضو، فانت حابه تحطي اقل، حابه تدهنيها بفرشه سيليكون وتوطي هيديكي برضو نتيجه حلوه جدا. تمام. ممكن تستخدمي صينيه عادي جدا. انا هنا هحط سمكتين كده اهو مايلين علشان الصينيه تكفي معايا، لان كده اهو انا كنت يعني فاكره ان هي مش هتكفي غير واحده، بس بعد كده رحت ميلتهم، تمام. اهم حاجه نبقى مغطينها كويس جدا بالرده، والنار تكون عاليه في الاول، الزيت يكون سخن كويس، تمام. الميه اللي ورا بقى خلاص غليت معايا، بصوا اهي خلاص غليت معايا. هطفي عليها واحطها بقى في طبق كده. عندي الميه دي جاهزه، هقولكوا هعمل بيها ايه دلوقتي. هنا بقى انتي لو انتي هتسيبيها تاخد الصدمه بتاعتها، وبعد كده علشان تستوي هتقفلي عليها. بصوا اهي انا سبتها شويه تاخد الصدمه، تمام. لسه دلوقتي يعني هجيبها كده على جنب عشان استغل المساحه واحط كمان معاها واحده تانية. هحط معاها واحده تانية دلوقتي تاخد برضو نفس الصدمه، تمام. بس الاولانيه دي خلاص المفروض اقلبها، تمام. بصوا تسيبيها بقى شويه. انا هناك كنت عامله رز هقلبه بس كده اهو، تمام. هو خلاص استوى، خلاص انا طفيت عليه كده، خلاص بقى عندي رز جاهز. وادي السمك هتشوي مش هياخد معايا نص ساعه. بصوا بقى اهو، بصوا هقلب دلوقتي كمان التانية خلاص استوت. طبعا التانية انا قفلت عليها، يعني خدت صدمة كده حاجة خفيفة وقفلت عليها فاستوت، بس ما نشفتش معايا، الظهر بتاعها ما نشفش معايا. شايفين دي خلاص كده اهو هطلعها. هي مش لازقة ولا حاجة، بس انا بحاول امسكها بالراحة عشان انا مخليها طرية جدا، تمام. شايفين هطلعها بقى خلاص في الطبق. والتانية دي هقلبها، نقلب بالراحة خالص. طبعا انت بتسيبيها الاول تاخد صدمة وتتشوي من تحت، بعد كده بتقفلي الطاسة وتوطي النار علشان خاطر تستوي معاكي كويس. لو السمك كبير، لو السمك صغير ما بياخدش خالص وقت، بتحطيه وبتقلبيه برضو بيعمل معاكي بتشوي كويس جدا. ولو ناشف هقولك دلوقتي ايه اللي هيخليه طري. الخلطة اللي احنا عملناها دي اللي غليناها على النار، الخلطة دي بتخليه طري جدا وحلو قوي، تمام. وبتطريه وكمان الطاسه دي بتطريه اكتر، يعني الطاسه دي بتطريه شويه زياده عن اللزوم.
يعني الناس اللي بتحبه طري جدا هتعمل الوصفه دي. لو عندك الطاسه دي هتعملي كده اهو، او طاسه وتغطيها كده كويس جدا. اي طاسه عندك يكون معاها غطا كده اهو محكم، هتغطيه توطي وتغطي، هيطلع معاكي السمك طري. وكمان في الوصفه اللي احنا هنعملها دلوقتي هتخليه برضو طري اكتر، وكمان ياخد من التتبيل ويبقى متبل، يعني في نفس الوقت طري وفي نفس الوقت طعمه حلو ومتبل. تمام، ما يبقاش السمك كانه مسلوق او كانه يعني مستوي على البخار او حاجه زي كده. اهو ادي السمك اهو بعد ما شويناه. لو السمك معاكي طالع ناشف، انا طالع معايا طري جدا وحلو قوي، مش محتاج يعني، بس هاخد من التتبيله اللي غليناها على النار عشان بس اتبل بيه، يديله طعم حلو كده هو كمان ايه زياده، ويبقى حلو احلى من المشوي. الطريقه دي بتخلي السمك يتبل معاكي يبقى طعمه حلو، وفي نفس الوقت لو ناشف هيطرى معاكي. لو السمك عندك عاملاه في طاسه مكشوفه او في اي حاجه وحسيت ان هو نشف، بصوا انا دقت الميه لقيتها خفيفه شويه، فهاخد من الخلطه اللي انا عاملاها اللي زادت وفضلت عندي، اللي كنت احطها في الطحينه والسلطه اللي هي الخلطه النظيفه، هاخد منها معلقه وهزودها على الميه دي بحيث تقوي لي الطعم شويه وتخليه طعمه قوي شويه كده اهو حلو. واتبل بيه السمك. طبعا السمك انتوا شايفينه اهو طري جدا مش محتاج، بس انا هحطها علشان تديله طعم. تمام، لكن لو انت عامله السمك عندك وحسيت ان هو نشف منك، تحطي له الخلطه دي، وممكن تغطيه كمان بورق سلوفان او باي غطايه حله او حاجه هيطرى معاكي. دلوقتي بقى هنيجي هناخد شويه من الخليط اللي هو اللي احنا فرمناه وشويه من الثوم اللي احنا فرمناه في الاول. هناخد بالمعلقه دي، طبعا معلقه نضيفه، الميه دي غلت على النار وكنا بناخد منها بنسقي بس السمك بعد ما استوى، يعني ما فيهاش ريحه زفاره ولا اي حاجه. تمام، كل حاجه مستويه في الخلطه اللي احنا عملناها في الاول. هنيجي بقى ناخد حاجه من اللي احنا فرمناه اللي هو الطماطم والبصل والفلفل الاخضر، وكمان معلقه من الثوم المفروم اللي هو الثوم والفلفل الاخضر والبهارات، وهننزل عليهم بشويه من الطحينه. تمام، وبعد كده هنفك الطحينه. طبعا يفضل ان احنا نفك الطحينه الاول لوحدها بميه سخنه، وبعد كده ننزل عليها بباقي الخليط. ده السمك اهو. تمام، انا طلعت 2 لسه فاضل الباقي. تمام، هننزل بقى بالطحينه كده اهو. الميه السخنه بتخلي الطحينه تطلع الزيوت اللي فيها، تطلع ريحه السمسم وطعم السمسم، وتبقى الطحينه عندك زي مستويه كده اهو، طعمها حلو و ليها نكهه كده ومميزه وطعم حلو قوي. تمام، علشان كده بستخدم فيها ميه مغليه. هي الميه الساقعه هتفكها والميه المغليه هتفكها، بس الميه المغليه بتطلع لك النكهه الحلوه بتاعه السمسم، لكن الميه الساقعه لا. الميه الساقعه يعني بتعمليها، لو هتعمليها بميه ساقعه هتضطري ان انت تحطيها في التلاجة تقعد مش اقل من ساعه، وبعد كده تستخدميها تطلعيها على الغدا على طول او على ميعاد الاكل على طول. لكن دي في وقتها بتتاكل عادي، بتسيبيها بس 5 دقايق كده ولا 10 دقايق تبرد كده من السخونه بتاعه الميه، وهي بتبرد في وقتها، يعني مش بتبقى محتاجه انها تبرد ولا حاجه. تمام، هي بس الميه السخنه بتطلع النكهه الحلوه بتاعت السمسم، بتخلي الطحينه ليها طعم مميز كده وحلو. كده الطحينه بتاعتنا اهي بقت جاهزه. دلوقتي هنربطها بقى بعد ما نخففها شويه كمان، لان هي تقيله شويه، هنخففها شويه كمان بشويه ميه، وبعد كده هنربطها بالخل. يعني ايه نربطها بالخل؟ عشان في ناس بتسال على حكايه يعني ايه نربطها. نربطها بالخل، يعني الخل هيخليها ترجع تاني تقيله زي ما كانت شويه، بس ما نكترش في الخل، لان حتى لو كترنا مش هيعمل ازيد من اللي هو بيعمله. هي معلش، هي بس معلقه واحده من الخل هتخليها لك تبقى سميكه شويه عن يعني احنا بنخففها حاجه بسيطه وبنرجعها تتقل برضو حاجه بسيطه. دلوقتي بقى هزود كمان، عايزه اخففها سنه بسيطه خالص. الخل هيربط معايا يا جماعه حاجه بسيطه، يعني ما تمهاش مننا جدا وتبقى خفيفه خالص ونقول هنربطها بالخل، لا هتبقى حادقه، والخل هيربط حاجه بسيطه وهيستكفى ومش هيربط معايا تاني، يعني مش هيرجعها تقيله زي الاول. تمام، فاحنا بنخفف نسبه بسيطه عن اللي احنا محتاجينه، وبعد كده بنربط بالخل بيرجعها زي ما كانت، حاجه خفيفه جدا جدا جدا. طعمها يعني ايه حلو، بس محتاجه شويه من الملح وشويه من الكمون، عشان الكمون كمان بيبقى طعم الطحينه فيه حلو قوي. رشه من الملح ورشه شويه كمون. تمام، وهنقلبها كويس جدا جدا جدا.
تمام. هنيجي بقى نجيب معلقه من الخل مش اكتر، تمام، وهنقلبها. هيرجع يربط معانا تاني الطحينه. شايفين؟ بصوا هي رجعت تقلب تاني. الحاجه البسيطه بس. وكده الطحينه بتاعتنا بقت جاهزه. كده خلاص خلصنا الطحينه. ادي اهو السمك اهو خلاص. انا حطيته كده اهو مايل شويه. عايزه تحطي تحت السمك جرجير، خضره، اي حاجه حطي. تمام. انا هنا هطلع بقى السمك خلاص، فاضل في الطاسه. هطلع بقى اللي فاضله عندي في الطاسه. بصوا على فكره هي طريه جدا جدا، بس هو بيبقى محمر وفي نفس الوقت طري. تمام، ما بيبقاش ناشف ولا حاجه، متقلقوش خالص. اللي عنده الطاسه دي يستخدمها وعلى ضمانتي. حلوه جدا، هتخلي لك الحاجه مشويه وفي نفس الوقت طريه ومستويه كويس جدا. يعني ده كان مستوي كويس جدا جدا جدا. طول ما انت بتستخدميها صح وماشيه على الخطوات صح هتطلع معاكي النتيجه حلوه وشكلها حلو وكمان طعمها حلو ومستويه وكل حاجه. تمام. اهم حاجه توطي على الحاجه عشان تستوي. طول ما انت مغطيه تستوي كويس جدا. تمام. ممكن برضو ما نستخدمهاش، ممكن تستخدمي اي حاجه، بس اهم حاجه التكنيك. يعني انت تغطي الحاجه لما تطلع معاكي ترشي عليها الخلطه اللي احنا عاملينها دي وتغطيها بورق سلوفان، بغطا حله، باي حاجه. بس اهم حاجه تكتمي البخار جواها علشان خاطر تخلي الحاجه تبقى طريه معاكي. لو انت بتحبي الحاجه طريه، لو بتحبي حاجه مقرمشه هتسيبيها عادي مقرمشه، بس اهم حاجه تضمني ان هي مستويه كويس جدا وتقرمشيها براحتك خالص. شايفين جوه بقى الخلطه الجميله مخليه كمان. عايزه اقول لكم ان ريحته جنان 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 وطعمه كمان جميل جدا. بصوا اهي الخلطه من جوه حلوه، ما طلعتش ولا حاجه، لا حلوه ومستويه وكل حاجه، عشان ما حدش يقول ان هي نيه. لا هي مستويه. احنا لما بنغطي الطاسه بتسوي كل حاجه. وادي اهو خلاص السمك بتاعنا كده جاهز. وعملنا معاه كمان طحينه، عملنا معاه كمان شويه رز بالشعريه. طعمه عايزه اقول لكم ان هو كان جميل جدا جدا. والخلطه اللي فوق دي مهمه جدا، بتديله شكل حلو، بتديله كمان طعم حلو ونكهه حلوه قوي، وترجعه لك طري وحلو مستوي وكل حاجه. للناس اللي ما بتحبش حاجه تبقى ناشفه ولا مقرمشه، ده بتخليها طريه وحلوه قوي. اهم حاجه زي ما قلت لك تستخدميها في طاسه لو عندك الطاسه دي، او لو ما عندكيش تغطيه بورق سلوفان بعد ما بيطلع من الشوي. تحطي عليه الميه اللي احنا غليناها بالتوابل دي وتحطي عليها ورقه سلوفان، هيرجعه طري. البخار طبعا هيتكتم وهيخليه طري وحلو. شايفين الخلطه من جوه اهي شكلها جميل جدا. عايزه اقول لكم ان كان طعمها جدا جدا حلو قوي. اتمنى يا رب الفيديو يكون يعجبكم واشوفكم في فيديو جديد. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، واشوفكم في فيديو جديد. باي باي.